شباب donc بعد ما شفنا bien sûr بأن l'atome normalement est constitué d'un noyau chargé positivement وتيدوروا autour de ce noyau les électrons bien sûr في les niveaux d'énergie صافي donc في la couche الأولى سمينا n est égal à 1 n est égal à 2 n est égal à 3 alors باش نسامبليفيو لي شوز باش ما نبقاوش دائما نكتبوا بحال هاد الروايض بهذا المفهوم دونك غادي نشوفوا لا بريزونطاسيون الجديده اللي غنبداو نستعملوها هي هذه اللي غنديروها بحال قلتي واحد الاسقاط ديال هاد النقط هادو باغ اكزومبل عندي هنا ان ايغال 1 هنا دونك غندير لها الاسقاط باغ اكزومبل هي هذه لي نيفو دينيرجي ندير الاسقاط كذلك هي هذه ندير الاسقاط على 3 هي هذه دونك هاد لا بريزونطاسيون بيان سور اللي دايره بحال لي سفير بحال هكا هي سي باغاي بحال هكا صافي الوغ نورمالمون في اليتا فوندامونتال اللي كنقولوا كيكون باغ اكزومبل الالكترون اليتا فوندامونتال بمعنى كيكون ان ايغال 1 الالكترون كاين هنا صافي الوغ هاد الالكترون هذا باش يطلع لو نيفو ان ايغال 2 خاصو اون انرجي هاد الالكترون هذا باش يجي لهنا خاصني نعطيه واحد الانرجي بعدا هاد الانرجي اللي غادي نعطيه دونك خاصني نعطيه اون انرجي ياك دونك يفا ابسوربي هاد الانرجي باش يمكن ليه انه يطلع للنيفو الثاني صافي نعطيو مثال باش تفهموا اكثر باغ اكزومبل الشارجور ديال التليفون ديالكم باغ اكزومبل دونك ملي كنديروه يتشارجا شنو كنديروا ليه دونك كنعطيو هاد الانرجي هادي او اللي جايه من البريز بهذا المفهوم دونك هاد الالكترون هذا كنعطيو هاد الالكترون هذا كيطلع من النيفو supérieur n est égal à 2 n est égal à 3 et ainsi de suite donc كيتشارجا ce qu'on appelle la charge اللي هي حنا بالنسبه لينا دونك هاد الالكترون باش يطلع الفوق خاصو يابسورب اون انرجي الوغ في السؤال المطروح تيقول لك كالكولي الانرجي نيسيسير باش هاد الالكترون هذا اللي كاين في ليتا فوندامونتال وفي النيفو ان ايغال 1 يطلع باغ اكزومبل لي نيفو ايغال 2 3 ولا 4 سا ديبون صافي نزيد نشرح لكم في هذا الشكل الثاني باش تكون الامور واضحه الوغ عندي باغ اكزومبل هاد الالكترون في النيفو فوندامونتال يعني ان ايغال 1 صافي هاد الالكترون هذا دونك خاصني نعطيه نورمالمون ملي كنقولوا ان انرجي راه سو فورم اوند موجه ها هي كنعطي اون انرجي هاد الانرجي هادي باش يطلع هاد الالكترون يطلع حتى باغ اكزومبل نيفو 4 يطلع هنا ان ايغال 4 واضح السؤال دونك خاصني نكالكولي هاد الانرجي او اللي غادي نعطي لهاد الالكترون هذا باش يطلع ليا من نيفو فوندامونتال ان ايغال 1 يطلع للنيفو ان ايغال 4 صافي الوغ غنرجعوا لهنا دونك خاصكم دو شوز اللي تردوا ليهم البال دو شوز اللي هما خاصكم تعرفوا واش خدامين في لو موديل دو بور بمعنى لاتوم دو الهيدروجين دونك اون فوا يقول لي لاتوم ديدروجين نعرف راه سي لو موديل دو بور سي بون دونك كنعرفوا بان الزد ديال هاد لو كايت ايغال 1 دونك هاد لا غولاسيون هادي اللي كتبت لكم هنا هادي في لوكا ديال الموديل دو بور غتولي بحال هكا ان ايغال موان 13,6 fois 1 sur n au carré كنعوض بيان سور زد هاد زد هادي بلا فالور ديالها الهيدروجين صافي نمشيو في لوكا ديال ايون هيدروجينويد بعد شنو هو ايون هيدروجينويد ايون هيدروجينويد هي واحد ليون كي بوسيد ان سول الكترون دون سا كوش بيريفيريك يعني عنده ان سول الكترون في لا كوش دو فالونس اكزومبل ولكن لاتوم تختلف بيان سور لاتوم ديدروجين ناخذ اكزومبل نعطيكم باغ اكزومبل لاتوم دو ليثيوم ليثيوم اللي عنده نورمالمون زد ايغال 3 الا بغيت ليون هذا سي با ان ايون هيدروجينويد قلت لكم باش يكون ايون هيدروجينويد خاص يكون عنده ان الكترون دو فالونس دونك شنو شحال خاص نحيد ليه هنا
2 بلس، ندير 2 بلس، عنده 3 ديال لي زيليكترون، حيدت ليه جوج، دونك اشنو غيبقى؟ بقى ان سول الكترون. في هذه الحاله هذا كيتسمى ايون هيدروجينويد. صافي. دونك في هذا لوكا هذا غنستعمل هاد لا غولاسيون اللي هي او ان est égal à moins 13,6 زد اللي هي في هذه الحاله عندي باغ اكزومبل ديال الليثيوم سي 3 بلا زد سور ان كلشي او كاري. صافي. دونك خاصني نعرف بعدا فين خدام باش نشوف واش غادي نستعمل هاد لا غولاسيون دو موديل دو بور اللي هي هاد لا غولاسيون هادي، انا ندور عليها مزيان، هي هادي في لو موديل دو بور، ولا غنستعمل ديجا هادي اللي كتبت لكم هنايا دونك ديال ايون هيدروجينويد اللي هي هادي. صافي. ديجا خاصني نعرف فين خدام، عاد غادي نرجعوا نحسبوا بيان سور لينيرجي اللي خاص هاد الالكترون هذا باش يطلع للنيفو 4. الوغ شوفوا مزيان كيفاش كيندار. دابا نورمالمون باغي نحسب لينيرجي اللي خاص من ليتا فوندامونتال حتى النيفو 1 حتى النيفو 4. صافي. est égal à quoi؟ est égal c'est la variation ديال داك النيفو الاخراني موان نيفو 1. صافي. دونك بحال قلتي الفينال موان انيسيال. صافي. est égal à quoi؟ d'après هاد لي غولاسيون نورمالمون سي موان 13,6 z au carré sur 4 au carré تا هو نقدر ندير بحال هكا باش نجمعهم كلشي au carré moins 13,6 في l'état fondamental normalement c'est quoi? c'est z sur 1 كلشي au carré. وغادي ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي ونحسب اون الكترو فولت. بيان سور هاد الحسابات هادو سا ديبون واش خدام في لو موديل دو بور ولا ايون هيدروجينويد. الا خدام في لو موديل دو بور معناه ان داك الزد ايتيغال 1 يا با دو بروبليم، وإلا خدام في ليون هيدروجينويد يعني واحد لاطوم اللي ماشي بالضروره الهيدروجين غناخذ اون كونسيدراسيون هاد الزد اللي غيكون هنايا. وخاص تعرفوا واحد القضيه ان توجور باش يطلع الالكترون باغ اكزومبل لينيرجي اللي غادي نعطي لهاد الالكترون اللي كان نورمالمون في ليتا فوندامونتال غادي يطلع لنيتا اكسيتي ستادير ليكسيتاسيون حتى النيفو 4 بمعنى كي من واحد النيفو اللي صغير لواحد النيفو اللي كبير دونك كنعطيه اون انرجي بوزيتيف. سي بون. دونك هاد لو كالكول دابا باغ اكزومبل من 1 حتى 4 دونك غيطلع من واحد النيفو اللي صغير لواحد النيفو كبير دونك اوتوماتيكمون هاد الانرجي اللي غادي نحسب خاصها تكون بوزيتيف باش تعرف شنو كدير. دونك الا لقيتي انها نيجاتيف والنيفو كيطلع مثلا من النيفو اللي صغير للنيفو اللي كبير عرف بلي انه عندك خطا. دونك هادي خاصها تكون هنا بوزيتيف. سي بون. دونك غادي نشوفوا واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش نفهموا هاد ليكزارسيس.